عزيز عليا ندخل سوق الناس الاخرين وما ندخلش سوق راسي. جيهان، غتجاوبينا على كاع الاسئلة وبالمقلوب. ثلاثة الصفات كيعجبوك في الناس؟ المنافقين، كنموت عليهم المنافقين، الناس اللي كيهضروا بزاف على راسهم surtout، والناس اللي كيكذبوا. مسلسل المختفي في كلمه؟ مسلسل عيان. ال projet اللي ندمتي حيت خدمتي فيه؟ زهر الباتول، كانت شخصية ما زويناش، عيانه بزاف. الحاجة اللي كتعجبك في التمثيل؟ الساعات ديال العمل طويلة بزاف، واننا كنبقاو شي مرات كنصوروا بالليل. والحاجة اللي ما كتعجبكش فيه؟ هي هاد la passion وهاد الشغف باش كيخدموا الناس وهاد التصفيه. مخرج ما عندكش معاه؟ زكية الطاهري. احسن نصيحة تقالت لك؟ ندخل سوق الناس بزاف، كانت نصيحة واعرة وكنطبقها في حياتي. عزيز عليا ندخل سوق الناس الاخرين وما ندخلش سوق راسي. الاكلة اللي ما عزيزاش عليك؟ ناري، الدجاج بالبطاطا والزيتون، كتعجبنيش هاد الاكلة كاع، هاد الاكلة كاع ما كتعجبني. الممثلين اللي ما عندكش معاهم؟ عبد الله ديدان، سعديه لديب، سي محمد خويي، صافي بركة واقيلا. الفيلم اللي ما تبغيش الناس يشوفوه؟ كاع الافلام ديال تارانتينو ما نبغيش يتفرجوا فيهم الناس، ما فيهم حتى شي والو، ما في الدوش. البرنامج اللي كيعجبك تفرجي فيه؟ كاميرا خفيه.